شكل هذا الشيء يوحي بأنه على الأرجح قارب كبير. قام الدكتور بومغارتنر ورون بمسح الموقع بالكامل باستخدام 3 أنواع مختلفة من أجهزة كشف المعادن، ووضعوا حجارة عند كل قراءة معدنية، ثم ثبتوا أشرطة لبيان الخطوط. هذا الدليل المثير جذب أيضا اهتمام قناة ABC. هذا الدليل المثير جذب أيضا اهتمام برنامج 2020 على قناة ABC. تم استكشافه بسرعة واعتبر ظاهرة طبيعية غريبة، لكن وايت وهو عالم آثار هاون أعاد إحياء الاهتمام به قبل عدة سنوات، لكن وايت أحيا الاهتمام به.